يا عمورة يا حبيب قلبي، عمرو البحراوي، كل سنة وانت طيب يا قلبي، وعيد ميلاد سعيد عليك، ويا رب تحقق اللي نفسك فيه. ابني واخويا وصاحبي وحبيبي عمرو البحراوي، الله يحرسك يا حبيب قلبي ويهديك لنفسك يا حبيب قلبي، واشوفك احسن الناس واسعد الناس وربنا ما يشمتهم فينا اللي حاطين عينيهم علينا.